لا أبدا. بدي أقتل هذا المستوطن اللي قتل يعقوب. بدي إياك تساعدني. شو صايبة؟ شو هذا الهبل اللي قاعد تحكيه؟ هبل؟ أنا هبل؟ في جندي مخطوف عندك بالبيت وبتقول لي أنا هبل؟ بتعرف إذا بدكش تساعدني بعملها لحالي. آدم، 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 وقف، استنى شوي. شو بدك؟ مفكر إذا بتقتله رح تحل كل مشاكلك؟ شو رح تستفيد؟ ولا شيء، بكون بس قتلت الكلب اللي قتل لي أخوي. هاي هي مشكلتك؟ إنه بس بدك تنتقم؟ آه بس بدي أنتقم، ليه لا؟ مش هذا نفس السبب اللي بخليك تعمل اللي بتعمله؟ لا مش نفس السبب. الانتقام إحساس بشع، بوكلك وبدمرك من جوا وما بحل ولا شيء ولا شيء، ومش مهم شو السبب. أنا كمان مضغوط وأنت بتعرف وضعي، بس بوعدك نقضي وقت أكثر مع بعض بس لنطلع من هالقصة. الليلة بشوف شو في عندي كتب للقراءة، بلكي تشغل راسك فيها. مش قادر أفكر بشيء ثاني. فقدان صعب آدم، فقدان صعب، بس قتل المستوطن مش رح يرجع لك أخوك. اشتقت له.